زيرو. عافاك الله يخليك يا سيدي، بغيت لا بريزون شارج من عندكم في سيرفيس ايجيان ديال المعارف، وها شهاده السكنه ديالي باش تعطيني هاد الورقه. هذه شهاده اداريه فيها جميع لي سيناتور ديال سي مون كونطرا دو باي. دونك انا ساكنه عندكم هنايا وخصني الورقه ديال هذا. شنو ممكن دير سيدي؟ ما عرفتش واش ساليتو الخدمه ولا الاداره كلها خاويه، ما كاين حتى شي واحد وكيرفض انه يعطيني ورقه من عند سيرفيس ديجيان في المعارف. الوغ 118 واحد كيتفرج فيه، خليهم نشوفوا الورقه ديالي على جوستيفيكاتيف كو انا ساكنه في المعارف. البيرو ديالو ما عنده ما يدار. انت ما عندك ما يدار، ما تصوريني الله يخليك، ما عندك الحق باش تصوريني. لا خويا انا مواطنه كان جايه. ما تصورينيش ماشي شغلك. داكوغ صايب لي وراقي ما نصوركش. صايب لي وراقي. كيفاش لا كارت ناسيونال؟ خاصك جوستيفيكاتيف بانني ساكنه في المعارف. انا ساكنه في المعارف. لا كارت ناسيونال ما كاينش شي واحد في كازابلانكا عنده لا كارت الا قلال اللي عنده لا كارت، عنده لا كارت ناسيونال فيها البلاصه فين ساكنه. لا غتمشي للقانون، ولكن انت شويه تشوفها مزيانه. اشنو هذا الشيء؟ انا جيت باش ناخذ ورقه من عند هذا السيد سيرفيس ديجيان ديال المعارف، وانا ساكنه في المعارف. نورمالمون عندي ورقه باش كنبين بانني ساكنه في المعارف كونطرا دو باي. كيقول لي لا خاصك تكون عندك لا كارت ديدونتيتي ناسيونال مكتوبه فيها باش نقدر نعطيك اون بريزون شارج ديال الاداره اللي هي من الوغ غير باش تعرف راه كاينه دابا 235 واحد كيتفرج فيك وكترفض انك دير خدمتك مع مواطنه. Je ne vais pas lâcher. Comment est-ce que je vais lâcher? J'en ai marre de ce pays. Ça va. فين ما مشيتي لين ادمينستراسيون؟ شو الادمينستراسيون ما فيها حتى شي واحد. هو جالس قال لك باغي نقطع الوراق ولا جو نسي با كوا. والو يا بيرسون يا ريان دو تو. يا ريان دو تو. هو جالس هنايا عاطيني بظهرو. كتصور كدير قالت هي عندها الحق باش تصور. انا كنظن بانه ما كاينش شي حد هنايا خاصو الفو اغيتي. الوغ عندك اسيدي دابا 248 واحد كيشوف فيك. Je suis très courtoise, Amine. Je demande juste mon droit de me signer une prise en charge حيت عضاتني مشى وخصني نمشي لعند انستيتو باستور باش نقدر يديروا لي لو فاكسان سي تو. دونك هاد الناس اللي نورمالمون مسؤولين على سيرفيس ديجيان يعني انهم خاصو يعطيو الناس الرخصه او الوثيقه باش يقدروا يمشيو ويديروا الفاكسان، كيرفض انه يخدم وجالس عاصر هنايا ما عرفتوش ندير. J'essaie de rester calme. Je fais un effort incroyable. لا ما كنسب ما كنقدر ما كنخسر الهضره ما حتى شي حاجه. انا فقط كنتسنى هاد السيد يسالي ربما انا نعاود نسولو قدامكم. عافاك سيدي، واش يمكن لك تسني لي الورقه ديالي اللي هي بالحق ديالي باش نمشي ندير الفاكسان باش ما يسبقش فيا الجعره ديال بصح ولا شي مرض من الامراض اللي انت خصك تسيني ليا باش تحميني منهم؟ معاك لا خصك تجيبي لك ناسيونال ديالك. لا العنوان ديال المعارف
عندي العنوان ديال المعارف، ها هي الورقه مسينيه من عند لادمينستراسيون بوبليك ديال المعارف. سيدي راه من الاحسن انك تجاوب او لا دير شي حاجه باش تحمي راسك انت النيت، لان راه الناس كيشوفوا فيك، الفيديو كيشوف فيك، المسؤولين كيشوفوا فيك، الشعب كيشوف فيك. ما مساليش ليا كيجاوب في التليفون. انا باقي السيده باقي كتهضر راسها كنقول عجبها. كيهضر مع شي مسؤول عيط ليه وقال له راه السيده كتهضر بوحدها وكتقول لي عجبها. اودي ما عرفتش شنو هي مواطنه مغربيه، ما عرفتش شنو هما الحقوق اللي عندي لحد الان، ما عمرني طلبت منهم شي حاجه. علاش غيهربونا مالا بلادهم؟ كاتبينا وارتينا. راه ابسط الحقوق انك تجي للاداره وتاخذ ورقه. ما مساليش ليا. علاش ممنوع نصور؟ Je suis dans une administration publique. كنتسنى الدور ديالي مور هاد الناس هادو، مور هاد الناس اللي جالسين هنا، ربما نتوما كتشوفوهم او لا هو كيشوفهم. كنتسنى باش يسالي ويجاوب هاد الناس هادو اللي كاينين هنا، ويخوال البيرو ديالو حيت عامر خدام بزاف وعيا مسكين الربعه هادي ولا ما عرفت شحال. ما عنديش كيفاش نكتب الا كان شي واحد يقدر لا عطيتو لا كارت ناسيونال ديالي. لا كارت ناسيونال ديالي ما مكتوبش فيها انا فين ساكنه. الورقه اللي سينيي من لادمينستراسيون بوبليك هي اللي مكتوبه فيها فين ساكنه. عافاك اعطيني الورقه ديالي. عافاك لا كارت ديدونتيتي ديالي هنايا. شوف لي انا لا كارت ديدونتيتي ديالي. الله يعطيك الخير. ميرسي بوكو. الخطاب الملكي، الخطاب الملكي وحال واش كيسمعوا له هاد الناس. ها لا كارت ديدونتيتي ديالي، ها الورقه اللي سينيي من عند لادمينستراسيون بوبليك اللي كتبين انا فين ساكنه. فوالا جاب لي البوليس. عليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. الطبيبه اللي تقدموا ها لا شي مشكل ولا لا؟ انا هي المشكل يمكن. السلام عليكم. يمكن انا المشكل. لا شنو المشكل اختي؟ انا المشكل ديالي هو عطيت السيد هاد الورقه وهاد الورقه هادي ياك اللي فيها انا فين ساكنه، فيها كل شيء، وهذه لا كارت ديدونتيتي ديالي قديمه ملي كنت ساكنه في سلا. دونك هذه اللي كتبين انني محسوبه على هاد البلاصه. عطيني ورقه ما بغاش يهضر معايا، ما بغاش. كيقول لي لا، كيقول لي لا كارت ديدونتيتي خاصها تكون مكتوبه فيها. نعم سيدي تفضل. دابا حتى كونط طبيعي يلاه كريتي عندنا السيكتو. نعم اتفقنا تبدل لا كارت ناسيونال باش يقدر هو يدير المصلحه ديالو. دونك حتى تولي فيا لاغاج انا. ماشي لاغاج دابا. بيان سور لاغاج. راه انا جايه هنا سي سيرفيس ديجيان، خاصني نداوى، خاص يديروا لي ان فاكسان. ميمكنش نبدل لا كارت ديدونتيتي وما بغيتش نبدل لا كارت ديدونتيتي انا ديالي اصلا. لا ما نحيدش، راه انا في مصلحه عامه. داكور شكرا سيدي، تبارك الله عليك.
القوات المساعده، جاب لي المقاوات المساعده. ويستي احفظ. لا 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 فنجي شوف راهي السيده يمكن حيت مسافر المالي. نعم في سكنتي دابا حاليا؟ انا في غاسين. في غاسل. في بالي زعما هذا تسعود يعني تسعود وكذا باش راه مشيت لثلاثه ديال المقاطعات وكل واحد كيصيفطنا لواحد، وهذا هو الاخر اللي قالوا لي. دابا هو القدر على السلاح وجيب المطمئن في المعارف. شفتوا كيفاش ان الناس اللي هما نتوما، اللي هما المواطنين العاديين، يعني اللي ممكن يتفرجوا، اللي ممكن يهضروا، اللي ممكن يعبروا على الرأي ديالهم، ممكن فاش يوصلوا. لو انني فقط تهزيت انا وياه وغوت معاه وكيف ما كنديروا كاملين، حتى واحد ما كتكون عنده شي ردة فعل. دابا ولاو المسؤولين كيعيطوا في التليفون وكلشي كيغوت وكلشي هذا وكيقول لي تفضل انا لا وما عرفتش شنو. نعم، ابسط حق هو انهم ما دايرينش خدمتهم وكاينين المشاش والكلاب في الزنقه. الا عندك مش او لا كلب في الزنقه، عندك الحق انك تجي لهذا لو سيرفيس ديجيان كاي مواطن كيأدي الضرائب ديالو، باش يمشي ياخذ واحد الوريقه كيمشي بها لانستيتو باستور اللي هو المؤسسه الوحيده على ما اظن. انا ما كان je ne maîtrise pas tout ça, c'est ce qu'on m'a expliqué à l'Institut Pasteur et chez un médecin et dans une pharmacie. هو انه راه خاصني ناخذ هاد الوريقه ونمشيو يديروا لي واحد 2 3 فاكسان باش ما نمرضش، يعني باش ما تجينيش لاغاج ولا عرفت هذاك التخربيق. لا ماشي اللي عارف القانون، حتى اي مواطن يكون كيف ما كان الا ما عرفش القانون خاصو فاش يوقف في اداره خاصهم هما يشرحوا له. راه 50% ديال الناس ديال الشعب المغربي مسكين راه ما قاريش، راه ما يمكنش له يعرف القانون. يعني الا كان اي واحد يجي يوقف ما قاريش، من الواجب ديال اي مسؤول في اي اداره عموميه اللي هي كتخلص بفلوسنا، كتخلص بالضرائب اللي كنخلصوا كاملين كيف ما كنا. راه ابسط الضرائب، واخا شي مواطن يتحاب له راسو ما كيخلصش الضرائب لانه ما عندوش شركه او لا ما خدامش كاع، راه كيخلص الضرائب، لان راه فاش كيخرج كيمشي يشري غير بيمو ولا جو نسي با كوا اي منتوج من الحانوت، راه كيخلص فيه واحد 20% ديال التي في. اذا راه كيخلص الضرائب، وهاد الفلوس هادو راه هما باش كيتخلصوا هاد الادارات. يعني الواجب ديالهم هو انهم يجاوبوكم، الواجب ديالهم هو انهم يشرحوا لكم شنو هو القانون، الواجب ديالكم هو انهم يعطيوكم الحقوق الاوليه البسيطه ديالكم. حق بسيط سيني لي في ورقه. البطاقة الوطنية في مثل الحالات عادي جاب الله نطالب شهادة السكنة بحال عدت. البطاقة الوطنية في مثل الحالات وهما كيستغلوا هذا الضعف. كنلقاو الناس ما قاريش وما واعينش وما عارفينش شنو واقع وما عارفينش شنو هما الحقوق ديالهم وشنو هما الواجبات ديال الاخرين تجاههم. وخاص اي مواطن بحالنا بحال هاد الناس اللي كيكتبوا بحالي الا وقع بحال هاد الشيء راه خاصهم، راه ما يمكنش، راه الامور راه ما يمكنش تبدل الا بقى كلشي ساكت.
ما يمكنش تبدل نهائيا. او محمد السادس كاع ودار خطاب وقال لك ديروا خدمتكم، وما عرفناش هاد الناس لما كيسمعوا، ما سمعوا الصحافه حره، ما سمعوا ما عرفتش مسؤولين اداريين كبار، ما سمعوا حتى شي حاجه، ما سمعوش حتى محمد السادس. او خرج في خطاب يقول الاداره العموميه ديروا خدمتكم وما يديروهاش في اطار القانون. يشرح لي، لان المشكل عندي انا ماشي هو ما عطانيش ولا ما سيناش، المشكل عندي هو ما بغاش يهضر معايا وبقى جالس. لا فيديو تعاود انا كنسجل، انا ما كنسجلكش، انت ما ناخذش هذا حيت ما عنديش الحق، ما درتكش نتايا. لا سيدي، لا سيدي، واش ما تجيش شي حاجه انا ما واخداش لك واش سبيت واش قلت لك شي حاجه لا احتقرتيني لانني بقيت واقفه وبقيتي كتقطع في الاوراق وبقيتي كتلعب وانا انسانه مواطنه واقفه وهنا كله خاوي وما بغيتيش تهضر معايا. انا ماشي نهضر نتناقش معاك اسيدي، ما كاين حتى شي مشكل. انا غنضطر نوقف الفيديو طلبا لواحد السيد محترم جا لعندي وطلبني ومن غير السيد الاخر، ولكن غنعاود نرجع الى ما تحلش المشكل. اتو تسويت.